تمسكن لو ما عند الحق زينا أي حزلكم مثلي لا يهرس زينا أي حزلكم مثلي لا يحقس زينا بشربها لا يهرس زينا لحقس لو ما أنت أي معلت أحواتنا محراتك قبادها غير قوم لا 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 لحق الزين مرة من تأي معلت لو ما أنت عشرة سلسة جورجس محرات تغير قوم جحواتنا بك أي قطلي أوزل لكم أبشنك أبشقر لكم تحقوسوا تمسجن ولو صالت قورو مدهاني على ملء خجورو ولا دي تأمله ويا لا والدتي الراس قوي تمسجن ودي قلنا لهم هكبر أتحقش أقوي أنا بزركم ما تحقش جورجس مدهاني علم لخل الأخ جورسك وأنا ما زي إذا ما يحضري كحشيا بزي إذا ما يحضري زي إذا ما يحضري مريم تمسجن جنسي تمسجن ولو مريم أما بيتي مالتنا أما بيتي لا إنباس يدوي لنا يرحزي مريم نبزي أني حفتي بقدمية تناقر يوم ما هي أو خازي سمعنا يوم هذه دوي لنا يرخ عم ينايزهم زياتهم ما تقرش وانت أي خجبري لا دوي لنا يرحزي تمسجن كاتبق زينا كم هالراسي تلعلاس قزعكو يدول لني تلعلي لاسي بقدم يدوي لهم قدا هذا سألون يوم يلاس بنا ما هسلك دوي لهم بما هتصوريت مالتي بنات هسلك يدوي لهم بقى ملعب لهم سيول علني لك ما بقولوا محرد كلتا سلستا وتزقبر وجبن كوا كبيد انت خوانا بزخوانا خوينو جن باسو ونطريعو قالوا ونطريعو ياو اسكي محبعلو ونديو على يفلطي محرد تغيرو تباهيل الله تمسجن ولو تمسجن حقس تخوين كاس فتعر اي موت الى حقس ولو سخكا بوش تخابك طلت غور حزو الملؤ خغبرنا تمسجن ولو تمسجن مريم انا الراس اويني تمسجن كم بتعمي دس من زينا يقرات هذا دلتي زاوير ملؤ حاوقس لي ولا حاوقس يقرب سلام مزيم سلام عدم نخاتو زاوير يتحوس قدس جوارقس نايس غينا منكرا زاوير يتحوس لهم مالتينا نافتو حما نقر بين بزين أتي بالنوال يحيش مالتينا بزلنا يشتي خنا كيدين تنزلنا سرحنا زاوير بمزيح أشياء قرينا بزلتنا يوحدينا أسا أو زلنا سرحنا بنغير زاوير دوما ونشتي نقريز غير الحال قدن بزيح يا إخوانينا بيزخاتكم لو أي تأتونا وزح ما نقر سرح زي ما أتاي حش يزبل نا الزاوير نوصيهم لا عدهم نبيتسو يملسو بتعمل دست لي بقولت مالتي مقصاري زاويك نا زاوير ملو يقربوچا كبدي مريم انا بقى ملو يقرا مدهاني علم ملو يقرا حزقن كلكم بدلي صلات قورو حاوكم ويحافتكم ابزي حزي موتي زلو حماق نقرات نخيركو أتنققوهم أوصوهم بقى بزح حلف كايا خاميرا بتلاي أبزي دحريت حدود جلز بهالعدي زو كابزو حدود جمير كاخ جلز له بتعمي مطفئ خوينني كم محل فازخل ملختي كابزوم ناي زحلف حلفيو خلاص مدهاني علم محرت غيروني بقى
تايسانو تفتاري شلا مدهني علمي شلا تقدس بقى انا مريم بقى ولادة املاح قدم ولادة املاح ما ازكح فيراتنا تفلل مريم كين كلكم لدلقن ابز هذه تسرح لكم عاوزين نبرت زبهال تسرحوا ጭቃ ይኮነን እዙይ ታይ ልባል አነ ስሙ የጨርሐይዋ ዙ ንብረት ጭቃ የምሉልዎ እዚ ጭቃ ላይ ኮነሲ ካሊ እዩ ተዋሂዱ አነ ክናገሩ አይደልን ክናገር አይደልን እቶ ሒዘም ወተ ዝተረኸው አሕዋትና ግን ሓወም ዘድፍ ይወልዑዎም ሞተባሂልኩም ለሓፍቶም ይደፍሩ ለቦኦም ይደፍሩ ለነኦም ይደፍሩ እዮም ቱ ሒዘም ወስ ተረኸቡ ካብ ከምዚ ነገር ተጠንቀቁ ዝተረፍኩም ማለት እዩ زترفكم زلكم عب حماق صراح توافروا زلكم وطوا كاب حزي ينقركم لخانه اتو زغور وكا محرت زغبرت زي كونه لفطاري له جن حد يقول له زمنكست دي تعز مصت حبريتا انا الراس ابيني لما عنت نغوت العيله حزت العيله دويله انديوم بقى خي صلون لو مسك صلون يوم يله بخالي سلكي ادويله بناي ماي حفتي ادويله له تمسجن كولكم زدلي كابيمن جميركم راغو جميركم كسكابزو بسرو على كسكابريات جلكم كسكابريات جلكم حماق نجر تسرحوا تطنققوا زحز ما تني حماق نجر زي تشقا زي لقحم هاي البال بعدنا يفلطي زيدو تزقحم اسو عامتات يزسر كامبر اي قتلكانيو اي قتلي لمو اي قتلي هذا حيتم وترخيبو من يوغن حاوكا زدفر لغوالكا زدفر دنخا زدفريو تطنققو خاوزي تطنققو دحر كم حدوغو لابلناكم لا بلي يكون نجر ايتو بجخاتو مريم من مبيتي ነው ልለኩም ነው ካውዚ ነገር ውጡ ወልለይ حاوكم للوخم احواتكن للوخن اوصوهم كاوز ነገር زي لومي ازي تكنولوجي تغيروا يو لا يكبر قدم سحيوكا يدقسكا ديو هل يبلكا نيرو لومم طيوم غني اوزم كفو لغورو تسول صرحو جن تسول صرحو وزلو عدي غزع زغبريوم امطيوم نيو سلازي تطنققوا وطو بقى انا زي اكم محلال في زخيل كم حفتكم نجر ماتو كم حفتكم انا فيديو شرك غيريو ابيني شبكه للابيني بليف عتي انا سمع زلخو كافتم زنورو سلسته سب تقتيلهم يوم مرعيا كخونو كاول ترفقين محرات كغورلهم ييلو تواهيللو حازز مطت حبريتا يا ما يتحصقو قال يتحصقو مدقاسي كوين اذ نغركم زلخو كم تستحقسكو وقت حقسو كم سمعهم يتورط هذا تلتي نا تتناغورو ነው አልደግም ከተናገሩ ማለት ነው በጣም ይዘጽልና ዘሰክፍ ነገር ማለት ነው ጊዜው ዲኻፊ ወላ ታይም ክርደከ ያህሊና እግዚአብሔር ብቻ ለምልቦና ማለት ካብዙ እንትደውለሲ ተምልሰርሑ ወይ ደሞ እንድሕር ተምልሰርሑ እንትንብልና ልገድና እንድሕር ከም ዝደለና ክፉእ ነገር መንገዲ ብቻ እንዳይ ከቢድ ነገር ይነኽተናገሩ ማለት ነው በጣም ለጽለ ነገር እዩ ና እግዚአብሔር ብቻ ልቦና ከፊቱ መጨረሻና የጸበቀና ሊልባል ይዘው በጣም ይኻፊዩ ማለት ነው እግዚአብሔር ናንስሃ አድና ሰላም ናንስሃ ይወቃና ና ሓተይ ማለይ ካብ ጉዚ ክፉእ ነገር ሃማ ነገር ስራሕ ነገር እግዚአብሔር ማለት ብዓዊ ነገር ያኾነይ ናዓዊ ነገር ሓሊ ግዜ ከፍተ ሚልካ ናውለይ ኮነ ነገር ናውለይ ኮነ ስራሕ ነገር ባልና አቲ ይጽቦ ማለትና ብዘላትና ተመስገንና ንሽቴ ነገር ተስራሕ ታለያት ከባጊ ዲዮ ለሆነ ነገር ስራሕ ዲዮ ታለይካ ተመስገንካ ንስራሕ ይዝሕጅ በስላውለይ ኮነ ነገር ህይወት ከነጥፋ ህይወት ካንተና ባላሽሃ ህይወት ሰብለና ባላሽሃ ጽቦ ያኾነ እንደሐረ ፍርድን ጽቦ ያኾነና እግዚአብሔር ብቻ ንስሓ ናይ ጸሎት ወለድ ደሞ ናይ ተገድፎም ነብሰላም ዓዶም ሰላም ዓዶም አትዮም ደሞ እግዚአብሔር ሙሉ ሓጎስ ይግበረልና
نكبر تخطات تنزيات مسنيرة كالي بخالي تحستوس كان الرحب سلام كان يتخون لكم.